شاء الله نعملوا اللي علينا، normalement favoris. حسب رايك باش تفسر الروح تاع ال club اليوم تقريبا واضح طبيعي الناس تلعب على الاول، فما خدمة mentale قويه، الحمد لله هذاك اللي لوجنا عليه وحبينا يصير مع قيس قاعدين نوصلوا شويه. كيف عشتوا مقابل صعيبة برشا ال match coupe 100%؟ والله دخلت الاستاد خرجت ندور هكا نقول فوق ال terrain في الكرهبه الدار من تالي ندخل ما نجمتش معناها، ما نجموش بلاتيات ما شفتهمش هما يقلقوني. حسينا فما حاجة تبدلت في ال club، l'ambiance نتاع ال groupe، l'ambiance مع الجمهور، معناها هذول حاجة باهيه. bien sûr حاجة مهمة برشا، هي الاساس كي يبدا ال vestiaire نتاعك نظيفة حتى تنقص منها اسامي، المهم تبدا نظيفة وملمومه و équipe تلعب لحمه واحدة مع بعضها، ديما النتيجة تجيب. الديربي الجمعة الجاية finale coupe. derby finale. كل شيء بدا. نحب نقول لك ان شاء الله مربوحه. ال club favori. bien sûr جمعية لاباس.